I mean, I think it's this new generation, they have a lot of potential, but let's see if their head is clear and good, and if they can deal with the pressure. لامين يامال بيضيع يا اخوانا، الولد حرفيا بيتدمر، ويا ريته هو بس اللي بيبهدل نفسه، لا ده انا عاوز اقول لك ان حتى اللي حواليه كلهم بيدمروا فيه. ابوه وامه مثلا فاتحينه في كل مكان، ونادي اسبانيا كان هيدمره حرفيا، لدرجه ان هانز فليك طلع وقال لاسبانيا عيب ما يصحش كده، انت عندك افضل المواهب حافظي عليهم، ازاي تضغطوا على صحه الولد بالشكل دون؟ ويكفى اقول لك انه طلع ياكد على غياب الولد بسبب اللي هم عملوه فيه. For me it's a pity because it's you know he go to the national team with pain. He train nothing with the national team. He get pain killers for playing. He played 79 and 73 minutes against Bulgaria. ولكن الكارثة الكبيرة فعلا هي تصرفات الولد نفسه. He's the youngest. Lamine Yamal, aka the youngest. الولد حرفيا عنده 18 سنة ولكن بيتعامل وكأنه عنده فوق ال 30 سنة، مش عاتق نفسه نهائيا وبيغير في الحريم كل يوم والتاني، ده غير تصرفاته الغير اخلاقية كمسلم، وده لاني بشوفه شارب من الغرب لما اتعمى، علاقات محرمة ماشي، حفلات، لبس حلقان، تسقيط البنطلون زي المخنثين، حرفيا الولد بيضيع نفسه، ده غير انه عنده عيب كمان هيخلي كل الجماهير تكرهه مع الوقت، اسمه هو الامين جمال، وست ام ابوه هي اللي اختارت له الاسم ده بالتحديد. هتقول لي ليه؟ هقول لك بسبب ان في شخصين في يوم من الايام ساعدوا اهله على دفع الايجار وانقاذهم من الطرد. طب مين هما الاثنين دول؟ قالت لك واحد اسمه الامين والتاني اسمه جمال، فخلوا الاسم بتاع الولد مركب، يعني اسمين في بعض، الامين جمال، ولكن نظرا لانه تربى في اسبانيا فاختلفت الحروف الاوليه هناك وبقى اسمه لامين يامال على وزن الامين جمال يعني، ودي كانت قصه الاسم. اما بالنسبه لابوه فاسمه منير نصراوي واصوله من المغرب الحبيبه، تحديدا من مدينه العرائش، واما امه فاسمها تشيلا إبانا. ليه انا بقول عنه مستعرب وليس عربي؟ لان عزيزي المشاهد الانسان بيطلع منتمي للبيئه اللي اتربى فيها، يعني ما تربليش عيالك من طفولتهم في امريكا وفرنسا واسبانيا او اي مكان غربي بشكل عام وتستنى انهم يكونوا بالمبادئ والاصول العربيه، ما تستناش ان بنتك تقف تقول لك حاضر يا بابا مش هرجع متاخر تاني، بل ممكن تروح اصلا تجيب لك ظابط لانك في نظرهم راجل رجعي. ازاي تمنع بنتك من دخول البيت متاخر وتعنفها؟ هي حره وفي بلد حر، وده هو تاثير التربيه وسط الغرب، الا طبعا اذا كنت عارف تربيهم ازاي. ولكن يا ريت اصلا الاهل هم اللي ربوا لامين يامال، بالعكس مش هم، وده يجيبنا لبدايه رحلته الصعبه. لامين اتولد سنة 2007 تحديدا 13 يوليو، وامه كانت شغالة في احد المطاعم وطالع عينها عشان تربيه، وده يفسر لك سبب حبه الشديد ليها وانه دايما بيهدلها الفوز بتاعه. هنا هتسالني وتقول لي الله، طب وابوه ملهوش من الحب نايب؟ هقول لك بالعكس، بيحب ابوه جدا، يكفي اقول لك ان ابوه كان هو رفيق مشواره، يعني اتمرمط معاه عشان الكوره، وده لان لما وصل لامين لسن ال7 سنين نادي برشلونة اخد باله منه ومن مهاراته الجبارة مع انه لسه اخضر صغير، لكن الولد كان بيبدع في تدريباته. يكفي اقول لك عزيزي المشاهد انه كان بيسجل هاتريك بمنتهى البساطة، رايح جاي مش عاتق حد، طفل 7 سنين لكنه موهوب قوي. عشان من هنا برشلونة تقول لك بس هو ده اللي احنا عاوزينه، هاتوا له الدوريات التدريبية بتاعتنا في اللمسية وهناك نقيمه براحتنا، وفعلا راح ووقع معاهم ابن ال7 سنين في 2014 وبقى ابن النادي. ومن هنا بنرجع تاني لابوه اللي قلت لك انه اتمرمط معاه، وده لان الاثنين بداوا يدخلوا في الجد، تدريبات ودورات احترافيه وروح وتعالى ودراسه، يعني الواد وابوه كانوا بيتمرمطوا من التعب، ده غير ان الاب ما كانش معاه سياره يتنقل بيها هو وابنه، فكانوا بيتعبوا جدا بالساعات رايح جاي، ولكن لامين كان مبسوط جدا من الموضوع دون، الولد بيحقق حلمه. الانسان يا جماعه بيكون حرفيا ميت وكل حياته اكتئاب لو ما عندهوش هدف في حياته، ودي نصيحتي لك بالمناسبه، اوعى تخلي في سقف لاهدافك او حتى احلامك، كل ما توصل لهدف حط مكانه هدف تاني، والا حياتك هتكون اكتئاب في اكتئاب. نرجع تاني للامين وابوه، طب هنا يعمل ايه الولد؟ هو وابوه طالع عينيهم فعلا. هنا هقول لك القدر لعب لعبته، لان برشلونه بدات تشوف ان لامين يامال مش بس لعيب، لا ده احتمال كمان يكون هو ميسي القادم بتاعهم، عشان فعلا برشلونه بدات تبص له بعين الاعتبار، لا وساعدوا اهله كمان. تقول لي ازاي؟ هقول لك جابوا لهم منحه دراسيه للولد، ولكن فجاه حصلت مشاكل اسريه ما بين امه وابوه والاثنين بينفصلوا، فدي كارثه، دي مصيبه، الولد كده مش هيعرف يركز، الا ان عايز اقول لك الاكاديميه اخذت بالها هي كمان من الشيء دون، فقالوا لك لا حضرتك كده الولد في خطر ومش هيعرف يركز، وده عنده دراسه وتدريبات وليله كبيره جدا، عشان يقولوا لبعضهم خلاص سهله، ابن النادي للنادي، احنا هنجيبه هنا ونقعده معانا في الاكاديميه ونشرف عليه كمان اشراف كامل في كل شيء، تعليم وتدريبات وصحه وكل حاجه. وفعلا عملوا كده، ولامين بقى تحت ايديهم وكبر ابن النادي للنادي، وبدات مسيرته الاحترافيه في سن ال 16 سنه، وحاليا بقى له سنتين تقريبا بيلعب رسمي، ودي كانت قصه طفولته لحد وقتنا هذا. اما بالنسبه لعائلته فبيحبوا
بيحبهم جدا، وعمره ما قاطع لا ابوه ولا امه ولا حتى عائلته بالكامل، بالعكس دايما كان قريب منهم، بل حتى كان حريص على تواجدهم معاه، خصوصا في كل صوره بياخدها وهو بيوقع مع النوادي بتاعته، خصوصا سته السيده فاطمه واللي بيحبها جدا ودايما متقرب منها، حتى في اغلب الصور بتاعته بيكون جنبها وماسك ايدها، وده لانها لعبت دور كبير جدا في التربيه بتاعته. ده غير كمان انها حنينه جدا عليه، ربنا يحفظها، فعشان كده بيحبها جدا ومرتبط بيها، يمكن اكتر من والده ووالدته كمان. هنا هتقول لي الولد بيضيع نفسه ازاي بقى؟ هقول لك لامين يامال سلوكه سيء قوي، وخليني اكلمك عن اول شيء سلبي بيعمله في حياته، الا وهو الحريم. يكفي اقول لك انه بيبدل فيهم زي فرد الشرابات، وده عمره ما كان سلوك لاعب كوره نهائي. عزيزي المشاهد، مصطلح حريم ولاعب كوره ما ينفعش، الجمله كده تركيبها غلط في غلط، كده ركب ما يمشيش، وده ولا هو هنا. وخليني معلش احكي لك قصته مع الحريم من البدايه عشان افهمك انا ليه شايفه بيضيع نفسه. لامين في الاول كان مرتبط ببنته وبيحبها جدا، وكان رايح جاي معاها كمان في كل حته، لحد ما في يوم البنت دي سابته وطلعت في لايف مع شيء الاخر عشان تغيظه. لامين يسكت؟ اكيد لا، راح ينتقم منها عن طريق انه يتعرف على بنات غيرها كتير، ايوه بنات مش بنت، لانه كان عمال كل فتره قصيره يغير له بنت. حضرتك يا لامين انت بتعمل ايه بالظبط؟ انت لاعب في اكبر نادي بالعالم برشلونه، اي نعم انا مدريدي، ولكن ما اقدرش انكر ان برشلونه من اكبر نوادي العالم، وانت نفسك من اهم 3 لعيبه بالنادي، فايه اللي انت بتعمله ده؟ بنات ايه وخيانات ايه؟ انت ناقص ايش حال ما كنتش مصاب بالمنطقه الحساسه، الا انه مش سامع لحد خالص. تاخد الكبيره، في اشاعه طلعت ان لامين لسه مغير البنت بتاعته، والمشكله هنا ان البنت الجديده دي عمرها 30 سنه. يا ابني ابعد عن الحريم الله يخليك. اللي مجنني انه لسه داخل في علاقه تانية جديده الفتره دي، ولكن مع بنت في سنه تقريبا، واللي تبقى المغنيه الارجنتينيه نيكو نيكول، ودي كانت علاقاته النسائيه بيغير فيهم زي الشرابات. طب انا متضايق ليه؟ لان تعدد العلاقات النسائيه في حياه ولد سنه 18 سنه كارثه، خصوصا لو الولد ده لعيب كوره. لامين كل يومين والتاني يعمل حفله جديده، مره عيد ميلاده، مره تانية عيد ميلاد اخوه الصغير، مره حفله كده بالحب، وعايشها بالطول والعرض. ده انا يكفي اقول لك ان كنت بتفرج على لايف لسبيد وهو طبعا بيتابع الماتش بتاع اسبانيا والبرتغال، ولقيته بيقول لك ان لامين يامال بعت له بيقول له انا عازمك على حفله عيد ميلادي، لكن سبيد طنشه اصلا، وده لان حفلاته كتير. على فكره فينيسيوس زيه برضه، هنبقى نتكلم عنه في حلقه تانية. وطبعا انت عارف حفلات يعني سهر للصبح، يعني شرب وقرف ونسوان، اكيد يعني حفله بيعزم فيها سبيد ومشاهير اوروبا مش هيكون فيها بخور وسبح وشيوخ، اكيد يعني درمغه. انت مين يا لامين عشان تتكبر على رونالدو؟ ده انت قد ابنه. في ماتش الفاينل يا جماعه ما بين منتخب البرتغال واسبانيا، اتقابل لامين يامال مع رونالدو، والاثنين لعبوا بمنتهى البراعه، لكن اللي كسبت كانت البرتغال. فطبعا بنهايه الماتش لعيبه البرتغال سلمت عادي على كل لعيبه اسبانيا بمنتهى الاحترام والذوق، لكن لامين بقى يعمل ايه؟ يسلم وكل شيء، ولكنه جه عند رونالدو الوحيد وما بصلهوش، اللي هو بيقول له انا مش شايفك، انا مش محترمك. هو سلم عليه بس مديله قفاه، لدرجه ان رونالدو بص عليه وهو ماشي مستغربه. كريستيانو عاوز يقول له انت ليه يا ابني بتعمل في نفسك كده؟ انت اللي بتخسر مش احنا. رونالدو زعلان عليه بالمناسبه لان عقليته طفوليه جدا. Lamine, I think it's this new generation. They have a lot of potential. رونالدو دايما بيتكلم عنه بالخير وشايف ان هو شاب طموح ومحترف، فتبقى هي دي المعامله معاه. حتى رونالدو يا جماعه عنده بعد نظر، لانه دايما شايف ان الولد ده عقله طفولي جدا. Let's see if their head is clear and good, and if they can deal with the pressure. عاوز اقول لك انه كرر الموقف ولكن مع ميسي. اللي حصل حضرتك انه عمل متابعه لميسي عادي، ولكن اتفاجئ بان ميسي ما عملوش متابعه هو كمان، فراح شايل المتابعه منه. ويسكت لحد هنا؟ اكيد لا، راح منزل في نفس الوقت صوره لمارادونا في الحاله بتاعته، لا وجايب مارادونا من ظهره عشان بس يبرز رقم 10 بتاعه، واللي هو حاليا بقى رقمه هو كمان، واللي كان بالسابق هو رقم ميسي كمان. وده يرجعنا لنقطه الصفر، ليه لامين يامال بيتعامل كده؟ ليه اصلا بيضيع نفسه بافعاله الغريبه دي؟ امتى هيكبر بقى؟ هقول لك بسبب 3 حاجات. اولا الفلوس الكتيره، ثانيا الشهره الفظيعه بتاعته، اما ثالثا ودي الاهم هي سنه. لامين في سن صعب قوي، ده غير انه بعيد عن الدين اصلا، فلازما كل شيء قدامه يعمله. ولكن انا في نظري يا جماعه ان مش لامين يامال اللي يتحسد، بل الشاب القوي، الشاب اللي معهوش ولا شهره ولا فلوس ولا اي حاجه، لان في بعض الاحيان الشهره والفلوس بتكون نقمه على الانسان، ده طبعا لو انت ضعيف. ولامين من الواضح كده ان هو ضعيف جدا. لامين ما شاء الله سعره السوقي دلوقتي 200 مليون يورو، وبيقبض سنويا 8 مليون يورو، ولكن الكارثه انه متربي تربيه غربيه، فمستني منه ايه؟ ده على فكره درس ليك انت كبير جدا، لانك لو في نفس السن ده دلوقتي فحاول تستفاد من تجربه الولد ده. اوعى تفقد نفسك قدام شهواتك، خصوصا لو كنت انسان مرتاح ماديا. المشكله يا جماعه ان دلوقتي ما بقاش فيه اللي بينصح زي زمان، اللي يقول لك ده غلط وده عيب، مفيش. انت بقيت متعلق من عرقوبك دلوقتي، اختياراتك وقراراتك هتقع على دماغك انت، فاحسن اختياراتك.
لو كنت فاكر ان لامين يامال بس هو اللي بيضيع نفسه تبقى غلطان، وده لان لسه ما عرفتكش ايه اللي بيعمله ابوه وامه بالظبط. والد لامين يامال يا جماعه شخص غير سوي، وده لانه كل يومين والتالت يطلع بحوار جديد، مره ينطرد من اماكن ليليه، حتى اخر مشكله كان هيتم طعنه فيها بسبب طبعا خناقه كبيره جدا، ومره تانية تلاقيه طالع يقول لك ان لولا ابني ما كنتش اكلت الاكل الحلو اللي انا باكله دلوقتي دون، ومره تانية يطلع يغلط في كل الناس خصوصا بعد الديمبلي ما اخد البلندور، طالع يقول ان اللي حصل سرقه وان ابنه احسن لاعب بالعالم. حضرتك ابنك عمل موسم ممتاز محدش يقدر ينكر ده، كل المحللين حتى خصومه ولاعيبه الكوره بشكل عام اشادوا بيه وبالمهاره بتاعته، واصلا اللي يتبكى عليه حضرتك كان رافينيا مش ابنك، رافينيا اللي كان بعيد كل البعد عن الجايزه مع انه يستاهلها اكتر واحد، فيعني ما كانش ينفع تطلع تقول كل الكلام دون. انت كل شويه بتركب ابنك فضايح، ما ينفعش تكون عند شخصيه مشهوره زيه، افعالك دي سامحني افعال راجل غير سوي وبيبهدل ابنه معاه. حضرتك انت ابن اشهر لاعبي العالم، يعني لو اتكلمت كلمه بتتحسب عليك وعليه، فما ينفعش الفضايح دي كلها. يكفي اقول لك عزيزي المشاهد ان الاستاذ منير والد لامين بيطلب من الناس فلوس مقابل انهم يتصوروا مع لامين يامال ابنه، انت متخيل؟ والكلام ده فين؟ في حفله بلندور، يعني بمكان عام ومتشاف. 100 يورو يا مفتري عشان صوره مع ابنك؟ ده انت جاحد قوي. ودي حضرتك افعال ابوه، لكن والدته فمش هتتخير عنه، لان الاستاذه شيلا ايبانا نظمت ايفنت مخصوص في لندن لاي حد عاوز يتقابل معاها، ولكن مش ببلاش، هو بمقابل مادي طبعا يتراوح ما بين ال 150 لل 800 يورو، يعني عاوز تسهر معاه وتتصور كمان تدفع 800 يورو. والاسم حضرتك قابلت افضل لاعبي العالم لامين يامال. يا حاجه طب ما تروحي تلمي تبرعات احسن للجمعيات الخيريه او للاطفال اليتامى، او حتى يتكتب عنك كلام محترم انت وابنك. ودي يا جماعه افعال والده ووالدته اللي اعتقد مش بس بتدمر ابنهم بل افعال تغذي. Between the matches, he doesn't train, and this is not to taking care about players. You know, this is not. I think Spain, they have the best team in the world. best players in the world. I'm really sad about this. هانزي فليك مدرب برشلونة قال لك لامين يامال هيغيب عن برشلونة بسبب اصابته ديا، وده لحد ما تتشخص حالته عشان الاصابة ما تتفاقمش. وراح بعدها موجه كل الانتقادات لمنتخب اسبانيا كده بشكل صريح، قال لهم انتم ازاي تخلوا الولد يلعب 70 دقيقة متواصلين في كل مباراة؟ الولد كان بيتألم، لا وانتوا بتدوا له كمان مسكنات. وطبعا هنا كان يقصد ماتش اسبانيا ضد تركيا وكمان بلغاريا. حرفيا لامين يامال لعب الماتشين دول بدون اي راحة، كانوا بيدوا له مسكنات يا جماعة، لدرجة ان في الماتشين دول لامين يامال طلب من مدرب اسبانيا دي لا فوينتي انه يبدله اكتر من مرة، وده طبعا من كتر الالم، الا انه مرضيش. العب يا حبيبي العب، احنا عايزين نكسب. يا عم تعبان بتألم، مفيش الكلام ده، ونخش العب وكمل. هانزي فليك في المؤتمر بتاعه قال لك هنا ده عدم اهتمام باللعيبة. انا بطلب من اسبانيا حماية المواهب الشابة زي لامين يامال، حرام انت عندك افضل المواهب يا اسبانيا. وكده انا عرفتك ازاي اسبانيا ضغطت على الولد، ويمكن كمان ضغطها دون يكون سبب في تفاقم الاصابة بتاعته دلوقتي. حتى الان مفيش دليل واحد انه اصلا مسلم، ولكن نتمنى يكون مسلم، بس بلاش تتفاخر قوي بيه. وهقول لك ليه. طبعا لامين يامال بيبان بيدعي لربنا في الماتشات بتاعته عادي، ولكن افعاله بتوحي بغير كده. المسلم يا جماعه مش مسلم اسم، في مسلمين كتير جدا بينا بس مش مسلمين اصلا، لا بيصلوا ولا بيزكوا ولا بيعملوا اي شيء يخليهم مسلمين، لان المسلم يا جماعه في الاساس هو فعل، زي بالظبط الغير مسلم لما بيخش الاسلام بيكون يا اخي اكتر منك ومني اسلاما وخشوعا، وده لانه اصلا في الاساس كان بيدور على ربنا. لذلك عايز اقول لك ان ايا كان لامين يامال مسلم او لا، ده شيء مش هيزودنا ولا حتى ينقصنا، بل يا اخي هيضر شكلنا. لامين شاب دلوقتي بيسقط بنطلونه زي المخنثين، لا وبيظهر كمان البوكسر بتاعه كاهانه للي حواليه، وبيعمل علاقات الله اعلم بس باين عليها انها محرمه، وده لانه ماشي بالمبدا الاوروبي اللي هو علاقات بدون جواز يعني. ده غير كمان حفلاته نفس الشيء كتير جدا. فما تفرحش قوي انه مسلم، لان ده بيوصل عننا فكره غلط، بيوصل ان الاسلام بيتيح علينا ان احنا نعمل الاشياء دي عادي، وان المسلمين زيه كده، بل لازم ننتقد افعاله بشكل محترم عشان الناس تفهم اننا مش بنعمل الاشياء دي. المشكله يا جماعه ان بدات تتصدر عننا الافكار دي دلوقتي كأن فعلا المسلمين بتعملها، فما تفرحش بيه قوي كده كمسلم، بل افرح بيه لما يتعدل وتصلح حاله. تاني شيء بيخليني اشوفه غربي حتى الصميم هو افعاله، سواء علاقاته النسائيه او حتى حفلاته وغيرها. العرب المسلم يا جماعه بيبان من افعاله، فالاشياء دي كلها بتخليني اشوفه غربي محب للعرب فقط. لامين يامال زي ما عرفتك بدا مسيرته مع اكاديميه اللاماسيه زي اخوه ميسي، اقصد عمه ميسي، وطلع يلعب في اول فريق في حياته وهو عنده يا دوبك 15 سنه فقط، عشان يفوز من هنا في نفس السنه مع برشلونه ويكون قدمه قدم السعد عليهم، وده لان فازت برشلونه وقتها بلقب اللا ليجا، وكل ده في 2022. وعد بقى معاه انجازاته القياسيه، تتويجه في كاس اوروبا 2024 كاصغر لاعب في التاريخ، بطوله الدوري الاسباني وكاس اسبانيا مع فريقه برشلونه اللي حقق فيها ارقام قياسيه كاصغر لاعب في تاريخ الدوري الاسباني كله، واصغر هداف في اليورو، وحاليا صاحب اكبر قيمه سوقيه وهو السن صغير، قيمته حاليا 200 مليون يورو، واهدافه دايما بتتكلم عنه. انا يا اخي ما انساش هدفه ضد مدريد
انا مدريدي وجاب لي صداع بالمناسبه. المشكله ان انا بحب اتفرج على لامين يامال وخايف ان انا اتحرم من موهبه الولد دون، وده لانه لما بيمسك الكره بيعرف ازاي يمزجك بيها. بيفكرني بالظبط بلاعيبه البرازيل، حرفيا بيمزجوك باللعب بتاعهم، زي عندك مثلا نيمار، مارسيلو، او حتى كمان رونالدو الظاهره. اساطير يا جماعه. فمن هنا بحس ان لامين يامال شارب منهم بزياده. الولد مهاري قوي وكمان هداف، لكن حاليا احصائياته بقت في النازل جدا وده بسبب اصابته. وعايز اقول لك ان اللي يخليك تستعجب اكتر لما بيسجل ويتحرك ببرود، اللي هو انا عارف ان انا هجيب جول هنا ومش مستغرب. وبجد يا جماعه مش هنخلص لو اتكلمنا من هنا لبكره عن انجازاته، وده في خلال سنتين فقط، ويصعب عليا ضياع الولد ده. بس دي حلقتنا عن لامين يامال، واللي شايف انه لو فضل ماشي بنفس الاسلوب دون مش هيقدر يمسك كوره على سن ال 25. عرفني رايك انت كمان في الولد دون، ومتوقع له ايه بالمستقبل، واتمنى منك فعلا تدعي له لاني بحب لامين يامال جدا. وعرفني برضو تحب نتكلم عن مين غيره. ويلا اشوفكم على خير، سلام.